Bonjour à tous et bienvenue dans une nouvelle فيديو. بالنسبه لهذا الفيديو غادي نشوفوا فيه واحد الكوريج تاع لي زيكزام تاع بيولوجي سيلولار البارتي الثانيه اللي مازال ما حطيتهاش لكم. فكما كل طالب طلبوني بزاف، كتبوا لي بزاف لي فاكولتي، فدرت ليكزام ديال لومبريولوجي تاع كازابلانكا. دابا غندير اكزام تاع اف سي سي ام مراكش اللي هو قاضي عياد، فهذا غيكون ديال البيولوجي سيلولير البارتي الثانيه. فكاين واحد الاستفسار، فبالنسبه للناس اللي باغا دير لي كور دو سوتيان، فكاين واحد الثمن رمزي راه كيف ما كتشوفوا هنا، هذه هي اللي حاط لكم. فموديل من اختيارك زائد بيولوجي سيلولير زائد جيولوجي كتساوي 300 درهم للدوره كامله. والموديلات الاختياريه ديالك الماتيماتيك، عندك فيزيك، هيستولوجي. فاللي بغى يتواصل معاهم فها الرقم ديالهم. وبطبيعه الحال غادي نقدر نحاول نشرح لكم ان شاء الله، نكون معاهم في اس 2 نشرح لكم الشيمي اورغانيك، غادي يكون في كور دو سوتيان ان شاء الله. المهم هذا هو النمره ديالهم اللي بغى يتصل بهم. نشوفوا دابا لي زيكزام تاعنا. فبالنسبه للبارتي الثانيه فهادو هما لي كيسيون اللي غادي تلقاو في لي زيكزام. يعني فلي كيسيون تري امبورطون، يعني غادي نحاول نديرهم معكم في هاد الكيو سي ام. ومن المره الجايه ان شاء الله غادي نحطوا كيفاش كيتحطوا لي كيسيون اون ديريكت، يعني كيطرح عليك السؤال وانت كتجاوب، ماشي كيعطيك كيو سي ام. فقررت ندير معكم بعد هاد الكيو سي ام اللي غتستافدوا منه شويه. فنبداو باول سؤال باش ما يكونش لي فيديو طويل. فقال لك اول سؤال: باغمي لي زيتاب سويفون لاكيل الى دوزيام ايتاب دو لا glycosylation dans l'appareil de Golgi. فبطبيعة الحال فالجواب هو او، اللي هو لاديسيون دو ان ان اجي. نشوفوا الكيستيون اللي من بعد. قال لك توت لي رياكسيون سويفون اون ليو دون لا ميثود لا ميتوكوندري سوف اون لاكيل. فبطبيعة الحال فالجواب الصحيح فهو الجليكوليز. فبالنسبة للسؤال 23: سور كيل أسيد أميني سوفيكس لا بوليسا كاريد سور لا بروتيين أو نيفو دو ريتيكولوم أندوبلازميك غلوندولار. فبالنسبة لهذه فهي أسباراجين، يعني راها شي حاجه باينه. المهم نتوما راه خاصكم تقيدوا هاد لي كيسيون عندكم، لحقاش مازال ما درتش معكم الكور. اللي بغى يشوفوا مثلا في شي في مع لي بروف ديالكم ولا شي حاجه، حاولوا بعدا تقيدوا لي كيسيون اللي تري امبورطون تقدروا تلقاوهم في لي زيكزام. نشوفوا الكيستيون 24. كيستيون 24 قال لك: parmi les réactions suivantes de Libron le CO2 laquelle. فعندنا بطبيعة الحال فهي سيكل دو كريبس، وعندنا ترانسفورماسيون دو بيوريفات اون اسيتيل كونزيم ا. فهذا اسيتيل كونزيم ا هو هذا، راه ديجا غادي تقراوهم يعني في البارتي الثانيه. نشوفوا الكيستيون 25. فقال لك parmi les propositions suivantes de sont valables pour la glycolyse. فعندنا قال لك parmi les propositions suivantes، يعني يعطينا لي propositions suivantes. فعندنا il produit 2 NADH plus 2H plus. فهاد الشيء يعني البارتي الثانيه راها بحال داك الشيء اللي قريتو في الباك، داك الشيء ديال الباك. المهم داك الشيء ديال الباك سياكل دوك خيبس وداك الشيء، هذاك الدورة كريبس وداك الشيء، حاولوا هذيك المرحله التمهيديه، المرحله النهائيه، وداك الشيء شنو كيطرا فيها، وداك التخربيق ديال الميتوكوندريا وداك الشيء كامل. فهو في هذه البارتي الثانيه، يعني شي حاجه سهله. وعندنا الجواب كذلك دي اللي هو بوت افوار ليو 100 او 2. فندوزو الكيستيون الاخرين، ندوزو الكيستيون 26. فبالنسبه للكيستيون 26 قال لك لا كومبوزيسيون دو غليساريد avant sa fixation sur le protéine au niveau de réticulum endoplasmique glandulaire I. فعندنا جوج ان اج جي، 9 مانوز اي 3 غليكوز. كيستيون 27 فعندنا قال لك لو كومبوزيسيون دو بوليساكاريد après la troisième étape de glycosylation dans l'appareil de Golgi I. فعندنا 3 NAG 3 مانوز. كيستيون 28 فعندنا بالنسبه لكيستيون 28 عندنا هاد لا رياكسيون سويفون اللي هي توكسين اش بلس اش بلس بلس ان ادي ان دي بي اش زائد. فبالنسبه للكيستيون فبالنسبه للجواب اللي صحيح فهو اون قال لك شنو كتعطينا، فهي توكسين او اش بلس زائد اش دوزو زائد ان ا دي بي بلس. فهذا هو الجواب الصحيح. هذيك اللي ما بانش لكم الاخر راه هي او اش هذه. نشوفوا لا كيستيون 29 كيلي لونزيم دو لا رياكسيون دو لا كيستيون
يعني 28. هاد الكيستيون اللي دزنا دابا قال لك شنو هو لونزيم دو لا رياكسيون. شنو هو لونزيم ديال لا رياكسيون؟ فبالنسبه للونزيم ديال هاد لا رياكسيون فهو سيتوكروم سيتوكروم بي 450. بطبيعه الحال الا بقيت كنتعمق معكم في هذا الشيء ونقول لكم منين جا هذا الشيء وماشي ما غتفهموا والو. من الاحسن ندير معكم لي كيسيون بحال هكا. الا بقى لنا الوقت انا داير في ان غندير لكم واحد الريزومي اللي هو كومبلي ديال هاد البارتي الثانيه اللي غتحاولوا تفهموا منه. المهم حاولوا تقيدوا معكم عندكم لي كيسيون هذيك الساعه يكون خير. فقال لك دون كيل اورغانيزم اليو. فبالنسبه للكيسيون 30 فقال لك دون كيل اورغانيزم اليو لا رياكسيون دو لا كيسيون 28. فشنو هو العضي الاورغانيزم؟ فهو ريتيكولوم اندوبلازميك ليس. فهذيك غي او ال فكتعني ريتيكولوم اندوبلازميك ليس، والاخرى غي او اس جي فريتيكولوم اندوبلازميك غلوندولير، ولا يعني هذا ليس والاخر حرش. نشوفوا الكيستيون اللي مازال. فالكيستيون 30 نشوفوا الكيستيون. فبالنسبه للكيستيون 31 عندنا لا رياكسيون سويفون سي اش 3 سي او سي او زائد سي زائد كونزيم ا سي اش زائد ان ا دي بلس. شنو كتعطينا اون؟ فكتعطينا سي اش 3 سي او سي كونزيم ا بلس سي او 2 زائد ان ا دي اش زائد اش بلس. فحاولوا تقيدوا هاد لي رياكسيون راه تري امبورطون. هاد الرياكسيون كيتحطوا بزاف. Donc, une structure de la cellule a lieu de la réaction à la question 31. فقال لك شنو هو الستركتور ديال الخليه، شنو هو البنيه ديال الخليه في هذه الكيستيون 31 كيفاش غتكون. فغتكون عباره عن ماتريس فكما كتعرفوا ماتريس. نشوفوا لا كيستيون 33 قال لك لا فراكسيون ميكروزوم. فلا فراكسيون ميكروزوم فهي سيتان اي اوبتوني par centrifugation fractionnée. وعندنا renferme des fragments de membrane de réticulum endoplasmique avec des ribosomes. فبالنسبة للكيسيون 34 parmi les molécules suivantes de sont spécifiques au proxysome. فعندنا كاتالاز وعندنا اوكسيداز. كيسيون 35 فعندنا لي ليزوزوم. شنو هو لي ليزوزوم؟ فاكزيستون اونيكمون شي لي اوكاريوت. وعندنا رونفيرمون دي هيدرولاز اسيد. شوفوا الكيستيون من بعد. عندنا كيستيون 36 عندنا لا ار ان ار اللي هو لا ار ان كيف ما شفتوا نتوما شفتوا لا ار ان ميساجي ولا ان ار ار كنتو نتوما ديما جيجا شفتوهم في الباك. يعني راه شي حاجه اللي بسيطه، راه علاش قلت لكم البارتي الثانيه كلها كتعتمد على الباك. 5 S se trouve dans le grand unité des ribosomes des prokaryotes. وعندنا le grand unité des ribosomes des eucaryotes. فهي كتعتمد على البروكاريوت والاوكاريوت. فاحنا اللي غنديروا الريزومي ان شاء الله غادي يحاول يبان لكم هادشي كامل. عندنا كيسيون 37 au cours de phase J1 de l'interphase il y a. فهاد جي ان راه ديجا شفتوا حتى في الباك فاش كان عندكم كترسموا بحال المنحنى كديروا جي ان جي 2 جي 3 وفي الاخر كيستاقم يعني كيتساواو لكم كتعطيكم هذيك كي بحال هكا. المهم راه غادي تشوفوا هادشي. الا تقدروا تشوفوه مع لي بروف ديالكم راه يحطوا لكم في تي دي ولا في لي كور ولا شي حاجه بحال هكا. فورت برودكسيون دي ار ان ميساجي. وعندنا augmentation de la taille de la cellule. augmentation de la taille de la cellule. فالكيستيون 38 عندنا لا ترانسفورماسيون كومبلي دو برودوي سي اش 3 سي او سي او اش اون ا تي بي. شنو كتعطينا؟ فكتعطينا 15 ا تي بي. بالنسبه للكيستيون 39 ابري لا ترانسفورماسيون كومبلي دان molécule de glucose en 38 ATP il se forme dans le cercle de Krebs. فكتعطينا 6 NADH plus H plus H plus. فهذه معروفة 6 NADH plus H plus راه ديجا شفتوها في الباك يعني شي حاجة باينة. Question 40 dans un milieu en la membrane interne mitochondriale plus un molécule de CH3CO C coenzyme A plus O2 plus ADP plus PI. Combien d'ATP vont se former فهي 0 ATP. علاش 0 ATP راه غادي تشوفوا في كول علاش داروا بالفعل علاش
حيت غتخرج واحد الرياكسيون باش غتعطيك 0 اي تي بي. فكانت هذه هي الكيستيون الاخيره، لحقاش ان كيف ما كتشوفوا البارتي الثانيه فهي فيها 40 كيستيون، يعني 40 كيستيون راه غتلقى لي كل واحد عليه 0.25 ولا 0.5. شي حاجه بسيطه، ونتمنى لكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع صحابكم باش كلشي يستافد. المره الجايه ان شاء الله غنديروا اكزام في الشيمي، فنختاروا لافاك اخرى. جو بونس غادا تكون لافاك جايه بنبسيك كازابلانكا، ولا ظهر المحرز اللي كاينه في فاس جو بونس. المهم غادي ولا الرباط اكدال. المهم غنحاولوا نختاروا جامعه من هادو ونحطوا فيها لي زيكزام ديال الشيمي ولا ديال الفيزيك، نختاروا شي واحد. فكانت هذه نهاية الفيديو، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله، مع فيديو مع اكزام جديد ولا بارتي جديد.